لو قلت لك احسب عدد حبات الرمل اللي هنا كلها تقول ابو جود انت صاحي ولا مجنون؟ ايش رايك بعلمك دعاء علمنه هو الرسول عليه الصلاه والسلام؟ قال: من قال استغفر الله العظيم الذي لا اله الا هو الحي القيوم واتوب اليه 3 غفرت ذنوبه ولو كانت عدد حبات رمل. عالج ايش هي؟ النفود العظيمه طولها 600 كيلو، مستحيل احد يقدر يحسبها. هذا الدعاء تقوله تغفر ذنوبك ولو كنت فارا من الزحف، ولو كانت مثل زبد البحر، وبالاسحار هم يستغفرون.